بسم الله الرحمن الرحيم. بحري نعيمه، رئيسه جمعية نون نسوة للعمل التنموي الاجتماعي، في اطار العمل الجمعوي الذي تقوم به الاخت وداد، وفي اطار الانشطة المنظمة من اجل المنظمة الافريقية التي تشتغل عليها هي وكيشتغلوها بعض الجمعيات. بالنسبة لحنا، التواجد ديالنا هنايا تحفيزا للنشاط اللي دايرة الاخت وداد، لان في اطار العمل الجمعوي ضروري باش يكون الجمعيات المجتمع المدني متواجده، والشيء اللي انه غيعطي واحد الدفعة للجمعيات المجتمع المدني المتواجدة بفاس باش تكون، لان هذه كمشعل، وهذا النشاط هذا كيعبر على ثقافات الاجانب بالاضافة الى الثقافة المغربية الاصيله، الشيء اللي غيجعلنا ان ناخذ واحد الفكرة على الثقافة الافريقية والتنسيق ديالها كي كيكون ضمن الاعراس ديالهم الجماعيه. وشكرا.